بالله من الشيطان الرجيم من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ഉദ്യമൗഹിയ ജുസു 8-ാം പേജ് സൂറത്ത് റൂം. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري